السنة اللي فاتت عملت لكم بسكوت العيد بشكل مختلف وعجبكم قوي وطلبتوا مني ان اعمل لكم السنة دي كحك العيد، فيلا نشوف هيطلع ازاي. وبما ان ريحة الكحك مش متوفرة عندي فيلا نعملها في البيت عشان بتخلي ريحة الكحك حلوة قوي. هسيب لكم البهارات دي والطريقة بالتفصيل تحت الفيديو، وحطيت منها معلقتين صغيرين على الكحك. واكيد كلنا خلاص حفظنا مقادير الكحك. لكل كيلو دي بنحتاج نص كيلو سمنة، وبحب اسخن السمنة قوي وانزلها على الدقيق عشان ده اللي بيخلي الكحك دايب كده وبيدوب في البق، ولما توصل للقوام ده هي كده تمام. وللحشوة اكتر حاجة بحبها العجمية عشان سهلة قوي اللي احنا نعملها وفي نفس الوقت طعمها حلو قوي. واهم حاجة ان احنا نفضل نقلب فيها لحد لما توصل لقوام مش ناشف قوي ونشيلها على طول عشان ما تنشفش جوه الكحكة. انا بحبها بالسمسم المحمص بس ممكن تعملوها بالمكسرات. بحب دايما حجم الكحكة يكون متوسط عشان اقدر احط فيها حشوة براحتي وفي نفس الوقت ما يبقاش كبير. وللتشكيل حبيت اعمله بشكل سيمبل قوي ورقيق وفي نفس الوقت يفضل محافظ على شكله بعد ما يطلع من الفرن. واكيد كحك العيد ما يكملش من غير ما نرش عليه سكر بودرة، بس لو في ناس زي ما بتحبش السكر على الكحك جربوا تحطوا عليه بودرة الفستق، شكلها حلو قوي وطعمها حلو قوي معاه. وبجد الطريقة كانت سهلة قوي وممتعة، لازم تجربوها. والكحك طعمه حلو قوي وبيدوب قوي في البق. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشاركوا الفيديو مع اصحابكم وقرايبكم.